ثلاثة مملحات على ضربه وزيد بلا عجين. لا لا، ما كاش منها. هاد المملحات اللي رايحين ديروا بهم حاله. السلام عليكم. من بين المملحات اللي نحبهم بزاف في رمضان هادو هما اللي يجوا بلا عجين، وصفه سهلة مهله، تقدروا تبدلوا شوية على البوراك، بزاف بنان ولازم تجربوهم. سهلين مهلين وبنتهم كالعادة الهبة تاع الدنيا. الحاجة الاولى، في مقلة درت فيها كمية تاع الفلفل الاحمر مع الفلفل الاصفر، تقدروا ديروا الخضر اذا ما لقيتوش هذا متوفر. نقليهم مع شوية تاع الملح حتى يدبال. ندير كمية تاع صدر الدجاج اللي كنت قطعته مربعات صغار، التوابل مع la moutarde، والتوابل بالتفصيل مكتوبين تحت الفيديو. نطيب كلش فوق النار حتى وين يطيب هذاك الدجاج ويتحمر. نحي منه كمية. بعد ما يطيب نروح نجيب نص كاس تاع الحليب، ندير فيه مغرف صغيرة تاع الفرينة ونحطو على الدجاج ونحطوه فوق النار حتى وين يولي لنا كريمي هكذا. زدت له برك مغرف كبيرة تاع fromage à tartiner. ودوك نبدا نعمر في خبز تورتيلا، وانا اليوم كي العادة راح نستخدم الخبز تاع La Casa de Tortilla. استخدمت بيكينيو، يعجبني الخبز تاعهم انه ما يتكسرش وزيد ما فيهش الريحة وجي شغل طايب في الدار. عمرت la farce تاعي بهذه الطريقه، درت morceau de fromage اختياري، ونجي نطبقهم هكذا ونروليهم وتغلقوهم بشوية تاع الماء ولا الماء مخلط مع شوية تاع الفارينه، شغل انا نروليو في البوراك وما راحش كامل يتكسر معانا. وهذا النوع الاول رايحين نديروه pané. نروحوا للنوع ال deuxième اللي يجي على شكل سوفلي. نحكموا الخبزة تاع التورتيلا، نص الخبزة نديروا فيها فتحت بهذه الطريقة والنص الاخر نخلوه عادي. نديروا la farce مع شوية تاع الفرماج من الجهة اللي ما فتحناهاش ونغلقوها كي حبه السوفلي، نزيروا عليها مليح. دائما نديروا شوية تاع الماء ولا شوية تاع الماء مخلط مع الفارينه ولا حبه تاع البيض اللي كنتو خلطتوها، ونحط دوك الحبة تاع السوفلي في سنيوه. بالنسبة لهذوما اللي درناهم على شكل des cigares، نجوزهم في البيض، بعدها في la chapelure، ونزيد نجوز الجزء الفوقاني في البيض ونزيدو في la chapelure باش تجينا الطبقة الفوقانيه مقرمشه. هاد الحبة تاع السوفلي ندهنهم من الفوق بحبه تاع البيض اللي كنت خلطتها وندخلهم يطيبوا على فرن مشعل من الفوق ومن تحت حتى وين يحماروا. هادوك اللي يجوا panés كنت قليتهم. راك تشوفوا داك الدجاج اللي كنا نحيناه في الاول، درتو في récipient تاع عليه الزيتون، ال maïs، شوية تاع كومونبر مقطع اختياري، وزوج مغارف كبار تاع المايونيز. نخلط كلش و la farce تكون واجدة. هنا نروح نجيب الخبز تاع La Casa de Tortilla اللي يجي كبير، كل خبزه قسمتها على نص ونجي نشكل هاد les cornets. كيما راكم تشوفوا كنت لصقتهم هنايا بالما خلطتهم مع شوية تاع الفارينه، وكيما راكم تشوفوا الخبز تاعنا ما تكسرش كامل. هنا نحطو فوق طاوه تكون سخونة باش يدينا هاد التحميره. من الافضل يكونوا فيها هاد الخطوط اذا كانت عندكم. درت لداخل morceau تاع شلاضه اختيارية ونجي نعمرها بهذيك la farce. شوفوا هاد المملحات تجي بزاف بزاف بنينه و présentable، و surtout المملحات كامل يجوا هايلين. نتمنى تجربوهم وتبعثوا لي تطبيقاتكم وبصحتكم.